ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا؟ راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعبالك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية وقتاش يا دنيا حكارة؟ كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة؟ ردي بالك على حياتك وهناك. لا لا ماشي chantage. يا با كيفاش ماشي chantage؟ تقول اعطيني الدراهم ولا تخطبي الاسيا المهدي، هذا ماشي chantage. صح يا سيدي، ولا chantage انا وين راهي الفايدة تاعي؟ انا اللي راح نخسر الدراهم. خويا سموها كيما حبيتو، انا المهم وليدي يفرح. بصح هي غاضتها. عزيزه ملي نعرفها هو غيظ الحال، ما يعجبهاش العجب. يا صح يما عندها caractère spécial، بصح بيناتنا با شكون اللي ما عندوش caractère spécial في الدار هادي؟ في هادي عندك الحق. وخوك وين راه؟ هاو جاي. قبيلة تعيطت لي سكريتار خلعتني يا اخي غير الخير. والي خلعتك؟ كاش راك داير ولا؟ ماني داير والو، هاد الايامات راني مبحر، راني غير ندور في ال vide. خير؟ والله ما على بالي. تتفكر هذيك الحكاية اللي حكيت لك عليها؟ فكرني. تلاقيت بها مع واحد حاب يخطبها، تنرفيت ودرت مشكل صغير. واش درت ثاني؟ ما تقوليش ضربته. خويا رابح، جيب لي واش عندك حاجة المليحه actuellement في ال marché. Y a pas de souci، كاين pour l'instant des bagues de promesse وكاين un duo en diamant، donc كي تحب تشوفهم نجيبهم لك تشوفهم. شوف جيب لي نشوف كلش. Mais جيب لي en diamant. Pas de problème، OK dans 2 minutes تلعبوا ان شاء الله. صحيح. هادي c'est pas la peine، هادي bague la plus chère وما على باليش، ندوم bague ما كلها زيادة. شوف يعني في غوستويا ما تفسديهوليش يرحم بابك. لا لا déjà عزيزه قالت لي بلاكي طامعه في وليدي، زيد تشوف la bague تقول لك ça y est بدات تريش فيه من الاول. وانت كي طامعه فيا؟ لا لا انت اللي راك طامع فيا، انا خدامه. شوف انت اللي مازالك تمشي بالمصرف. شوفي طامع في زينك، في التربية ديالك، في الرزانه، هديني معاك. بصح اختار الاخرى تعاوديها تعاني نجيب في المصروف، فهمتي؟ خلاص انا نتمسخر واش بيك؟ ما نعاودلكش، قلت لك اختار الاخرى تعاوديها لي تاع راك تجيب في المصروف. يا خلاص فهمت، واش بيك لصقت فيها؟ السلام عليكم. Voilà هادو marché des bagues de promesse هاوليك، وهادي c'est la bague de fiançailles alliance. حنا نحوسو تاع fiançailles. Donc هادو هما bagues de fiançailles alliance، donc c'est pas la peine باش نشوفو هادو هما كامل. هادي هي la bague de fiançailles alliance. C'est bien. Il vaut mieux l'essayer خير، شوفي اللي تجيك. Voilà je préfère هادي كاع. واو. عجباتك؟ بزاف. عجبتك انت؟ ما انا عجبتني. خويا ربح. oui خويا. الله يربح، ندو هادية. اخويا بصحة والهنا عليكم ان شاء الله، ربي يهنيكم. اخلص عزوز، قولي لي وش بك؟ مانيش مليحة هند. على بالي عيط لي رضا وقال لي مهدي راهو مهبلك، صح؟ هذاك مهدي والله ما تروح له هكذاك. بصح واش دار علاه؟ مازال له شاد لي في ديك المصفاره. En plus de ça هم دايرين chantage هو وباباه. Chantage؟ كيفاش chantage؟ حكاية طويلة يا بنتي. مساء الخير هند. مساء النور. كاش ما نجيب لك حاجة تشربيها؟ لا لا، يعطيك الصحة، شكرا. راكي sûre؟ لا لا، si si، جيبي لي الماء والقارص. D'accord, ok. انا pas régime هاد الايامات. بصح انت علاه تزعفي بزاف؟ نهار يكونوا عندك دراري تعرفي واش معناتها. على بالي بلي somme كبيرة، على بالي، بصح تقدر لها، دبر راسك. أني نهضر معاك، اسمعني، دبر راسك، شوف كيفاش دير، أنا ما عنديش الوقت. كيه كل يوم tranche ولا كل يوم صفي ليترا، شوف كيفاش دير. اسمعني، العشية اليوم تلاقاو ولازمك تصيب لي حل. أني نهضر معاك، دبر راسك، صيب لي حل. فارس، فارس وش بيك؟ اصبر اصبر اصبر، ما تخافش، وش بيك؟ دادا هذو les câbles ديهم شمبرتك. لا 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 لا، العكس، لا لا العكس، على les pompiers ديوك. ما تعيطي حتى لواحد، ديهم خبيهم في شمبرتك. تنفس الساعة، خلينا من les câbles. قبل حتى واحد ما يجي. فارس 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 فيق، فارس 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 فيق، فارس. صح فيلم عزوز ولا غير فيلم؟ وقت الضحك هند، انا قلبي راح يخرج وانت تضحكي. اي صح، واش ديسيديتي؟ واش حبيتيني ندير؟ Obligée نقبل. هدرت مع فارس قال لي on n'a pas le choix، la promotion في اللعب. بصح فارس واش دخلوا بها يقول لك il a pas le choix؟ هند حكاية طويلة ما تكسريش بها راسك. لا غالب لو كان دريت بهمي ما نحط كامل دراهمي في هذا ال projet، نرمي له دراهمو ونقول له غير اسيا اللي ما تدخلش لداري. يا حسرة يا عزوز، جيتك تعاونيني لقيتك مشومره اكثر مني. فاش نعاونك؟ خلاص سحقيت شوية دراهم باه ندير projet، كنت حابة ندير projet وحدي باش نعاون به روحي، mais bon c'est pas urgent. قولي لي شحال سحقيتي؟ خلاص عزوز، خليني ندورها شوية في راسي ومن بعد نقول لك، ماشي problème. اصبر دوك. يا دادا دوك نعاود لك. شوفي شدي هذا بيعيه، بالك تجيبي la somme اللي كي تحوسي عليها. وشنو هذا؟ شحال الشباب. صح نبيع لك ذهبك عزوز. لا لا ماشي ذهبي، au moins وحده فينا تستفاد به. هذا الذهب من نهار دخلت لداري ما طلش عليا ربح. ماشي ذهبك مالا ذهب من؟ دقيقة برك. تاع عدوتي هي السبة في خراب داري. دادا مش بحوية تعيط، راكي sûre عزوز. قلت لك ديه وبيعيه. Oui دادا كنت مشغولة. شكون؟ وش بيه؟ عيطي l'ambulance. كيف ما تعيطيش l'ambulance؟ ما تسمعيلوش، عيطي l'ambulance. دادا راني جاية، راني جاية. واش كاين؟ فارس. واش به؟ La crise قلبو. اصبري اصبري نروح نبدل حوايجي ونوصل. راني نستناك برا. تلعب بالزهر انت. اللعبة هي كاع. هذا ونجي مهدي. ريح ريح. بابا العزيز سامحني كنت مشغول، رحت شريت الخاتم مع اسيا. بصح انت عباك ما فهمتكش، ربحت لنا كامل العيب على جال اسيا ديالك هذه. خليه عنده الحق، في الدنيا هذه ما ينفع غير الصح. بابا انت هو الصح. يماك وانا وانت واخوك واسيا وولادك، la famille الصح، la famille قبل كل شيء. على هادي عيطت لكم، شوفوا الولاد صراو مشاكل بيني وبين يماكم. على بالي انا كنت غايب في الوقت اللي كنتم محتاجيني فيه، وكبرتوا وحدكم مع يماكم. على بالي باللي قسيتو كي كنت غايب، واش هدروا لكم الناس عليا، وعلى بالي باللي تقدروا تكونوا هزيتوا نظرة غلطة عليا. ما كاش منها با. معلش وليدي خليني نكمل. وعلى بالي باللي فهموكم باللي انا دخلت الحبس خاطر سرقت الدب تاع صاحبي، ومن بعد لحقتني affaire واحدة أخرى. بابا في الدنيا هادية ما كاش اللي ما يغلطش. هاد الهضرة ما تفرحنيش على خاطر ما كاش منها، والحق حق ولازم يرجع لمواليه، ويجي النهار اللي تعرفوا فيه la vérité. بصح با احكي لنا انت. انا كنت دايما مأمن بلي انت مظلوم. وظلمت روحي انا ثاني، وظلمتكم معايا. با هند تعيط. عرفت وليدي. الو هند، كيفاه؟ وش كاين؟ خلاص انا جاي. صح فارس دار malaise وطاح، لازم ندهون urgence la clinique، وين ما راهي معاهم تاني. روح روح كاش ما كاين عيطوا لي. هيا مهدي هيا. سمعت انا عيطت لك من عند عزيزه باش ترفد. ماشي وقتها هادي هند، pour le moment جيتك en tant que طبيب ماشي فؤاد. Activité فيا. وفارس صح راه مريض ولا كذبه واحدة اخرى هادي؟ كذبه، راني نكذب عليك، كادويت هكا كذابه راني نكذب. صباح الخير ولدي. صباح النور. صباح الخير. هذا هو فؤاد، هند ديما تحكي عليك. هذا الطبيب ماشي فؤاد، عزيزه يا نروحو خفت نكذب عليه. هاي هاي ما ديرش عليها راهي مقلقة برك، رواح معايا. تفضل. Oui monsieur، ما تقلقش مسيو، ما تقلقش. بالعقل مدام، ما فهمتكش. ما تقلقش مسيو، كلش normal. لا لا مدام، كلشي راه يمشي، ما حبسناش. Oui madame، oui madame، يا مدام ما تقلقيش. Par rapport au retard، عطيني من فضلك الاسم ديالك. كيما قلت لك مدام، شوفي خليني نمشيو. مدام دوك يعيطوا لك. Allô oui، انا عم خويا. لا لا مدام، ماشي انا اللي نرجع لك دراهمك. معليش بالعقل madame s'il vous plaît. Allô الو. وما تقلقيش. سمعتي وشو صاري؟ Catastrophe. خير ان شاء الله. Justement دوكا عيطت لي une cliente، دارت حاله، قالت لي comme quoi la promotion حبست. اني بارطاجيت معاك lien، قال لك ال terrain اللي بناو عليه ماشي قانوني وال permis de construire annulé. يا ويلي صاريه كحلة. Est-ce que madame عزيزه على بالها؟ اه، هذيك ما على باليش، ما جاتني هي ني فارس اليوم. عيط لها، عيط لها، شوفي لها على بالها. اه، هاد العفايس ما ندخلش روحي فيهم. علاش كي تشوفي فيا مهبول؟ انت l'assistante تاعها، انت اللي تعيطي لها. Juste on a eu un retard pour une livraison, c'est vrai. بصح راح كلشي يدخل. Oui, c'est bon, je vais régler ça. دا ال dossier اللي قلت لك عليه. ميرسي. كيفاش دادا؟ دكتور فارس كيفاش راهو؟ ما نكذبش عليك، ما راهوش مليح، لازم تدوه la clinique. ايه، على بالنا ندوه la clinique، وانت عطيت له كاش دواء؟ Il est déjà sous traitement وما راهوش respecter فيه، donc هو يزيد على روحه شويه، وانا دوكا ما نقدر ندير معاه والو، لازمني نشوف ال dossier اللي مع الطبيب تاعه. سمحوا لي. OK، اسمح لنا كي شقيناك دكتور، يعطيك الصحه. C'est mon travail. خير يما، وراهو فارس هند؟ او الفوق. شو يدير هذا هنا؟ رضا، رضا، هذا طبيب جبناه باه يعاوننا. واحد. نوصلوك طبيب ولا عندك طوموبيل؟ لا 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 بس، لا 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 بس. كيفاش؟ صح. يما. عزيزه. يما. اصبر اصبر اصبر. عزوز. يما. عزيزه، عزوز. طبيب. وش بيها؟ اه، راك sûr بلي كاين منها؟ سما la promotion غادي تحبس. بصح شكون خرج هاد l'information؟ اني حاسس بلي جاكوار مور هاد الحكاية. اسمعني، جيب لي preuve بلي خرجت من عند جاكوار. دبر راسك، امورك هادوك، ونقول لك جيب لي preuve صحيحه، preuve صحيحه. ضحكتني. بصح شاف راك بريزيتهم، ما خليت فيهم والو. الضربة تاع اليوم ولا غير تحبلهم باش يعاودوا يوقفوا على رجليهم. والله ما راك ساهل، واعر. عادي، واش مواعر؟ هما اللي ساهلين. فارس وعزيزة هم صغار، راني نربي فيهم برك. تحب الصح؟ دوك خلي لي الواحد لازم يدير له حساب. ما دير له حساب ما والو، هذاك يغلط يغلط ويا نجيبو. ودوك كيف راك تشوف ال programme؟ خليها ترولي، كي يحضر الحديث يحضر جواب ما دار واحد. سلام. هيا رضا وليدي، يا حتى وتسقسي وليدي، مرحبا بك. لا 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 لا، هاني في البيرو شوية هكذاك نخرج، أروح ليا للدار. هيا صح وليدي، صح. عجبوك سباكيتي؟ الله يرحم الله. بصحتك. الحمد لله، لازم نخرجوا. ردي بالك لحياتك وهناك. أنا طولت. هين توصليني ولا نعيط رضا ولا مهدي يجوا يدوني؟ علاش عزيزة؟ هذا وين حلت القصرة وراني ديما سهرانة وحدي. اه يا دادا، فكرتيني في يامات زمان مع اختي فيروز، الله يرحمها. الله يرحمها. صحيتي دادا، يعطيك الصحة، ديما سهرانة وحدك. ايه. بصح عينيك ديما في التليفون. ها التليفون هذاك وراه حداته. خلاص انا وفؤاد كملنا. علاه؟ كملنا وخلاص، بقى غير فؤاد ما راحش. إيه خلاص تهنيتي منه، دوك انا نزوجك سيد سيدو. هادو واش كنتي تستناي يا عزوز؟ اكيد تسمعي واش راهي تقول، هي ما صار والو، وانا واش نقول؟ راني على كل لسان، الناس تكتب وتسبني في les réseaux sociaux. فارس علاش هبط وراك رايح؟ نخرج دادا، عندي شوية قضيات لازم نفريهم. كيفاش راك تحس روحك فارس؟ راني مليح عزيزه الحمد لله. شنو لازم مشاكل نفريهم، لازمني نخرج. واش من قضية راك مريض؟ ما تقوليش راك خارج على المشكل اللي راهو قايم. هذاك واحد منهم. واش نديرو؟ كيفاش نسلكو منها؟ Justement انا راح نشوف واحد الناس هكذا بالك يعاوني، بصح الدور تبقى عندك عزيزه. بصح عزيزه واش دخلها؟ حب يقول انا نقعد هكذا حياتي كاملة حاصله بمشاكله. مشاكل شكون؟ يا دادا واش صاري؟ هند من بعد نفهمك. هاي دادا واش صاري؟ وخوك وين راه؟ ما على باليش، تعشينا معي ما عند هند ومن بعد تفارقنا. وفارس ريح شوية، وش بيه؟ كالعادة دادا لقاتو مرمي في البيرو، تغاشى دار malaise، وزلك حاجة حتى يما دارت لنا panique تخلعنا. وش بيه هي تاني؟ ما فهمتش الحكاية مليح، شركة، البنكة، ما فهمتش، ما قبضتش الحكاية مليح. خلينا منهم با احتجتك. هاي انا واش تحتاج؟ دراهم. قداه تحتاج؟ حبيت ندير الهدة مع هند، هي جاتني l'occasion. ايه قداه تحتاج؟ خليني نحكي لك الحكاية. هند هي محتاجة دراهم. الزين كتب كلش لفارس، وفارس غلق لها الفانو لم يعطي لها والو، وديسيدات باش دير projet. هيا عطاتني هاد الامانة، حبيت تبيعها وتجيب القيمة تاعها، عطاتني هاد الذهب، قالت لي بيعو وجيب لي دراهم. انا قلت نعطي لها الدراهم وعلى ياما ترجع لها الذهب. وش رايك في الهدة با؟ واش با ça va؟ منين جابتو؟ ذهب على حساب هند عطاته لها يما، قالت لها ما نحتاجوش. انا ما فهمتش كيفاش ما تحتاج ذهب كيما هذا. المهم ما يهمنيش. وش رايك في الهده؟ جيب لي هند غدوه للبيرو. جيبها لك البيرو؟ OK، عيط لها كاش مشكل. باين بلي هو. علاه عندك شك؟ Même المرا اللي بوستاتها قالت لنا بلي بعتوها لها. هادو ما يكونوا غير في عائلة جاكوار. هو والزين كانوا نخلطوا كيف كيف. انت ما فهمتك. انت عندك مشكل مع الجاكوار. ما تقوليش اني ندير في هذه على جال الزين. انت واش دخلك فيا انا؟ عندك problème معايا؟ لا، انت عندك problème مع الجاكوار ولا جايبها موراك. فهمتش كيف ندير مع الجماعة هذا. صلني معاه. الدراهم هادو واش ندير بهم؟ على بالها واش غيدير فارس. الجاكوار ماشي حابس وغادي يجيبها لك ضربه مور ضربه. علاه هو يدير هكا؟ علاه؟ ما يهمش علاه، خاصك ما انت الضربة، والضربه ضربه الفراق. كيفاش؟ ما يهمش كيفاش، خليها عليا. حاسب الحالة راح تطول، ما كنتش نتخيل باللي في نهار واحد دير ديا كيما هادي. هادو هما les réseaux sociaux. والبارح la banque réagit و même les clients ام دايرهم واحد la pression، كاع حابين يرجعوا دراهم. خلاص دوك نزيدي لهم la pression تاعنا ونعطوهم ضربة ما يزيدوش يوقفوا وراها. C'est bon فريت، راني fixit rendez-vous وحنمد لهم واحد l'offre قادرة تسلكهم قبل ما يطيحوا عليهم شروعات. واش من rendez-vous واش من l'offre؟ ما شاورتينيش. انت واش قلت لي؟ نفريها قبل الخميس، راني فريتها قبل الخميس. وين كنتي يا فريال؟ على بالك لو كان عندي 10 كيما انتي. إيه. C'est pas la peine تحوس، ما كاش 10 كيما انا. تفضل. صباح الخير با. صباح الخير. صباح الخير tonton. صباح الخير، تفضلي. انا نروح نوجد le contrat تاع l'offre. OK فريال، OK. با هاي هند. مرحبا بك انت. تلمو يحكي لي عليك رضا، كان لازم نعرضوك عنا من قبل. ايه بصح ماشي دائما نحكي لك عليها. عاد علاه حبيتي تبيع ذهبك؟ ياك فهمتك البارح با، عندها projet حبت financer. ولازم تبيعي ذهبك باش ت financer ال projet. حبيت ندير هذا ال projet وحدي. عندك مشاكل مع فارس؟ فارس خويا؟ لا ما عندي حتى مشكل معاه. هند تقدري تصارحيني، الزين باباك ربي يرحمه كان كيما خويا، وعلى بالي باللي كتب كامل ورث على فارس. ما عندي حتى مشكل مع فارس، متفاهمين، وهذا ال projet حبيت نديرو وحدي ونتكل على روحي. فحلة فحلة، والفحولية في وقت رجعت فيه فال. شوفي هند، خلي ذهبك عندك، عندي ليكي proposition، بصح لازم تكون الصراحة بيناتنا. ما فهمتش. رضا ولدي، تقدر تخلينا وتعيط الفريال نحتاجها. OK. حب يقول رحنا كلش فلسنا. مدام عزيزة ما فايت فيها الرحمة قدام واش قادر يصرى. لميا روحي للبيرو تاعك كملي خدمتك. سي فارس خدمتي درتها وال bilan وجدته، وكي جو جماعة. كي جو جماعة ساهل، دوك روحي للبيرو تاعك. خليها تفهمني. دوك انا نفهمك عزيزة. زين الله يرحمه خدعوه في ال terrain، ال terrain اللي راهم بني فيه la promotion باش يبسمو. وهذا المشكل قديم عنده عوام، حنا ما فقنا لهاش. دوك عندنا زوج مشاكل، البنكة و les clients. Les clients لازم نرومبورسيهم واحد بواحد. الشركة راحت عزيزة. نعم. سي فارس، الجماعة راهم جاو. شوية ودخليها. حقا فارس، شكون هاد الجماعة؟ فهمني، بديت متقلق. عزيزة، الفيلا لو كان ما نزربوش تقدر تسيزيها البنكة. تقلقيش. عرفتها، على بالي كامل هذا من تحت راسك. مدام من فضلك. ما هدرتش معاك. فريال خليها، عزيزة موالفينها، ما تقلقوش منها. تفضلوا. ماذا بينا ما نطولوهاش بزاف، انا حابين نسمعوا l'offre تاعكم. حبس حبس، واش من l'offre؟ العقل. نشريو عليكم la promotion بيها بديونها ومشاكلها. Bien sûr نمد لكم une offre intéressante. C'est une excellente proposition. Au lieu ما تخسروا الشركة وديكلاريو faillite، تخرجوا رابحين بشي دراهم وبالك تعاودوا كلش من دار جديد. هذاك واش قال لي؟ شركة بابا ورزق بابا، حاب يتربع فيها سي فريد، لهلا توصلك. أنا نمنعها. بابور تاع الحاج باباك ربي يرحمه قرقتو عزيزة، حتى الفيلا خسارة تسيزيها البنكة وتبيعها بنص صوبة. خمي نشريها عليك درك بالسومة اللي تساعدك، ولا تديها البنكة تبيعها ب les enchères، تدي دراهمها وتعطي لكم شوية الصرف. أنا تساعدني نشريها ب les enchères، تقالي رخيصة، بصح ما نحبلكش الخسارة. فارس وش هو يقول؟ ما عندناش حل واحد آخر عزيزة. ونعرف نموت ونعرف تريب وما تدخلش ليها. انت واش كنت تحوس؟ دار بابا والله ما تتمتع بيها. أنا ما تهمنيش دار باباك. النهار اللي خرجت منها حلفت عليها، تقدري تريحي فيها. أنا راح نشريها لمهدي ورضا. خمي قبل ما تهدري، ديري العقل، ما تجيش باش نساوم. والشركة واش درنا فيها؟ فهمنا؟ خليو les comptables يتفاهموا في بعضهم. بصح بصحتك سي فريد، درت وراح تريح في الكرسي تاع الزين الله يرحمه. الشركة صغيرة وفلسة ما تهمنيش، هاني دايرها آجر لله في سبيل الله. نعاود ولاد صاحبي وعزيز على وجه العشرة. أما الكرسي هذا عنده مولاتو فريال. واش عزوز؟ هند واش راكي ديري هنا؟ شريكتي وال gérante الجديدة مدام عزيزة، معليش تخلي لها الكرسي. تفضلي. مبروك عليك. ردي بالك على حياتك وهناك، داوي جراحك ونسي همومك تنساك، تلقي صراخك خدي صراحك من اللي بكاك، اللي قص جناحك وذكرياتك وهواك. عايشين في زمان الخيانة غالبة، وعلاش ضحيتو بينا قتلتو فينا كل حاجة شابة، عز الناس دارت علينا، غدروا الأمان ونساو العاقبة، كيفاش سمحتو فينا راهنت عليك يا دنيا يا خاينة، أنا وعبادك يا ريت ما تلاقينا. كيفاش سمحتو في الكبدة كي غبنتو الولية الوقت تاش يا دنيا حكارة. كيفاش ضاع فيك الحق راحت ديك النية، وعلاش يا الدنيا غدارة. ردي بالك على حياتك وهناك.